اللقطة تاع الملك كيهزها هكذا، هذيك. ديك اللقطة واعره. جمعت لكم بعض اللقطات ديال الجمهور ديال الجزائر هنا في المغرب، وغادي نديروا عليهم واحد ال réaction. اللقطة تاع الملك كيهزها هكذا، هذيك. ديك اللقطة واعرة هذه. لا، لقطة هي دار هكذا للحاكم، قال له كواش دار له إيه؟ الحاكم يستنى فيها لتحت، هزها له فوق راسه. والله والله يعني الحمد. بارك الله فيك. لقطة واعرة هذيك، هذيك هي احسن لقطة في كاس افريقيا، في الافتتاح ديالها. درنا الدرب سلطان. مرحبا بكم الاول. الجزائري دخل لدرب السلطان. في درب السلطان، في الحبوس، ال quartier royal. استقبال كبير. بارك الله استقبال فيك. كبير، درب السلطان كازا. والله بارك الله فيك. شافوا غير بالتوني كيعيطوا له واحد درب سلطان. فهم والو الجزائري، ما فهم والو. اطيب الناس كاين هنا في هذا الدرب، ما شاء الله، الله يبارك، الله يعمر هذا. En plus شابه بزاف. والله. استغرب استغرب. اللي يجوا هنا. ما شاء الله على المغاربة في ما كانوا. شرو كلش. لازمكم تجوا تزوروا درب السلطان. بارطاجيونا la vidéo خاوتنا وديروا abonner. بزاف مستغربين، يحسبوا احنا الجزائريين ما نحبوش المغاربه، وهي بينت العكس. يعني انا ماذا بيا يربح جاري المغربي وشغل ربحت انا، يعني المهم كاس العرب. ان شاء الله، ان شاء الله، ان شاء الله هذا اللقب يبقى هنا في المغرب ان شاء الله. ديما مغرب، ديما مغرب، ديما مغرب، ديما مغرب، مغرب مغرب. الجزائر وبيشجع المغرب، تقول له الله يحفظك، الحمد لله، احنا اخوه، دم واحد، ماكله وحده. خلو خويا. اسلام، جيران، احنا خوت الحمد لله. تتفنى الدنيا غنبقاو حنا والجزائر بحالها وفعال. والله العظيم هاد كاس العرب وهاد كاس افريقيا خوتنا المغرب. هذيك الذباب اللي كانوا شحال هادي كانوا كيخربوا ما بين الشعوب مشاو، قتلوهم قتلوهم في هاد كاس افريقيا وكاس العرب. والله الاجواء رائعه، ونشكر الشعب المغربي على الضيافه، يعني شغل احنا في بلادنا، والله العظيم ما تسوح بالغربه. عجبني هاد خونا هذا يهضر بواحد الهضرة بشكل. l'hôtel يضايفوك، اجمل الكرامه، بلاد كرم، يعني ما شاء الله. وعجبت، الحمد لله الحمد لله. ما اجمل الصوره، ما اجمل الصوره، الجمهور المغربي والجمهور ديال الجزائر اكثر من الخاوه خاوه الصراحه. وبارك الله فيكم على الضيافه. بحال هاد الفيديوهات هادو ملي كنبغيوهم يتبارطاجاو وكنبغيوهم انهم يوصلوا، ماشي كنوصلوا ديك الفيديوهات اللي هما كيبغيو انهم الشيء اللي كاين في هاد الفيديو هذا. والمغرب كما ديما معروف بلاد الكرم، كتجي للبلاد هنا كتحس براسك باللي راك مغربي، vraiment مغربي. وكنتمنى هذا الفيديو هذا يتبارطاج، بحال هاد الفيديوهات هادو هما اللي كيخليو الشعب ديما يبقى خاوه خاوه، ونبقاوش نبارطاجيو التفاهة، التفاهة ما عندنا ما نديرو بها. سلام.